فاروق. انا نتصور، هرب، انا نتصور. بعد المقابله، بعد من ال vestiaire خرجوا direct، معناها عطاو la déclaration ولا حاجه. est-ce que هذا consigne والا فما message والا فما réaction حبوا يوريوها الجوارات؟ C'est plutôt un message حبوا يعديوه الجوارات. c'était une décision بينات بعضهم. جواراتنا يظهر لي sont assez sages، فيهم عباد لعبه لبرا و des internationaux وكل، حسوا رواحهم اللي هما lésés في برشا بارتيات، اخرهم partie نتاع الجمعة اللي فاتت، وحسوا اللي malgré les fautes d'arbitrage تاع الجمعة اللي فاتت، mais الراي العام الكل حب يخرج اللي l'arbitre عمل match correct، alors que les séquelles ظاهرين. جولات الكل مضروبين، حتى اللي اسمه à part اللي ما لعبوش، حتى اللي لعبوا اليوم لعبوا avec des douleurs، avec des blessures، avec des pansements كلهم. donc les joueurs avec ça معناتها حسوا اللي حتى حد ما دافع عليهم، معناتها اخطا معناتها المسؤولين، ثلاثة اربعة من الناس اللي تكلموا كل، من الراي العام الكل يقول لك لا، l'arbitre خرج ماتش باهي، ومش كاش الماتش هذا، وحسوا هذا من الماتش تاع القروان وانت جاي. كي تشوف انت من ماتش قروان توا معناتها 5 penaltys sifflés contre النادي الافريقي، حسوا جوارات اللي كانش احنا عاملين حاجة معناها باش تخليت en quelque sorte le club تتعاقب en quelque sorte من الراي العام ومن les arbitres ومن les débats télévisés. فذاك علاش الجوارات c'est un message de solidarité، احنا نقراوها bon message، معناتها مش par rapport للصحفيين، بالعكس احنا نخدموا معاهم وكل، لكن un bon message de solidarité من عند الصحفيين، من عند الملاعبيه نتاعنا اللي هما solidaires وفاهموا مع بعضهم، معناتها مش باش يعملوا شعبويه ولا باش يسكروا باب، لا، ما باش يعديوا الكلمة ذي.